الحرب بشكل عام كانت خوف على الكل. شردنا عند بيت أختي نقص على أخوي كم من غرض من كتب الجامعة وهيك. راحوا أخوي الكبير على البيت فتم استهداف البيت من دون أي سابق إنذار. تم إصابة أخوي بإصابة خطيرة، أخوي الكبير، وأخي الصغير تم استشهاده والحمد لله. يعني هو طالب بالكلية الجامعية تخصص هندسة إلكترونيات. كان له حلم كتير كبير، يعني هو خريج الفصل هذا، يعني ضل امتحانات النهائي بس ويتخرج. حتى الآن أنا عايشة في صدمة، مش مستوعبة ولا هستوعب لسه هعيش بدونه، كيف مش حيفوت لي بيت، مين حيضحك معي.